السلام عليكم، رجعت لكم اليوم فيديو جديد. في الفيديو جبت لكم اسعار هواتف اوبو. قبل ما نبداو الفيديو حاب نقول لكم حاجة على الاسعار هذو اللي نجيب فيهم انايا. هذو اللي نجيب فيهم من الموقع يجيب الاسعار، هذا رسمي، هذا الموقع يجيب اسعار في الجزائر، يجيب اسعار شركات في الجزائر شحال يبيعوا التليفونات هذو. انا نجيبهم هذو الاسعار تاع الشركات، ودوك الاسعار هذو هم يختلفوا من البائع للبائع، ماشي كيما تكون الشركة اللي تبيع، ممكن يختلفوا من البائع للبائع بشوية ماشي بزاف. وهذا ما حبيت نقول لكم، و ما تنساوش ديروا j'aime واشتركوا في قناة اذا ماكمش مشتركين. ونبداو. عندنا اول تليفون هو اوبو A3s، يدير 2,300,000، فيه 2 giga RAM، 16 giga disque، والحجم الشاشة هاوليك 6 pouces. التليفون الثاني اوبو هذا A1K، هذا يدير 2,490,000. ها المواصفات تاعو، المواصفات بلا ما نقراهم باش ما نطولش فيديو بزاف ونقعد غير نهضر. هذا التليفون ثاني، هذايا اوبو A5s، هذا التليفون منتشر بزاف، جاب لي بزاف شارين، يدير 2,690,000. المواصفات تاعو، disque انا جاب لي ربي مغالطين فيها 100%، راهم يديروا غلطات هاد الموقع مرات. غادش disque ما شكيتش يكون فيه 4 جيجا. هذا اوبو هذا 71، هذا يدير 2,790,000. اذا كانوا غالطين هما في السعر، راهم الغلطة مش من عندي انا، من الموقع. انا جبتهم من الموقع، دائما نشوف منه اسعار نفسهم اللي كي نشوفهم برا. هذا يدير 3 ملايين، اوبو 83، هذا اوبو A7 يدير 3,490,000، اوبو A5 2020 يدير 3,690,000. الموديل كي يكون 2020 كيكون محدث ويكون غالي، كيما الهواوي Y7 Prime، Y7 ماشي غير ال Prime. الموديل كاين موديل تاع 2018، 2019، 2020، مازال واقيل والله ما على بالي اذا داروه ولا وقيلا داروه، يا بان نشوفو. هذا يدير 3,690,000. هذا A31 128 جيجا يدير 4,500,000. اوبو F9 يدير 4,590,000. هذا اوبو 4Y يدير 4,700,000. اوبو A9 2020 يدير 5,200,000. اوبو F11 64 جيجا، هذا ثاني شارينو بزاف، يدير 5,490,000. اوبو F15 5,800,000، ها فيه 8 giga RAM هذاك كاتبين. اوبو هذا رينو 2F، هذا يدير 5,990,000، ها مواصفات. رينو Z 6,190,000. اوبو F11 Pro 6,200,000، ها بالحجم قريتو هي 128 جيجا. هذا اوبو رينو Z 2، هذا يدير 6,790,000، 256 جيجا. وهذو هما الهواتف اللي جبتهم لكم فيديو اليوم. ان شاء الله هذو افضل هواتف تاع اوبو. هذو هما اصلا، هذو هما normalement هواتف اوبو الملاح هذو اليوم يمشي. وهذا ما كان عندي فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو متنساوش ديروا j'aime، اشتركوا في القناة اذا ماكمش مشتركين، بارطاجيو الفيديو كش واحد يحوس على الاسعار. السلام عليكم.